مرحبا بكم في قناتي على اليوتيوب. أنا الأستاذ مختار نووي، أستاذ في مادة التاريخ والجغرافيا، وهذه قناتي أرجو منكم الاشتراك فيها. ونبدأ على بركة الله في شرح الدرس بعد الإنترو. اليوم سنتناول موضوع دراسة الآثار القديمة، وهو الدرس الأول من المقطع الأول في مادة التاريخ بالنسبة للصف الأولى متوسط. وللدرس محاور أساسية هي: أولا تعريف الآثار، ثانيا تعريف المواقع الأثرية، ثالثا علم وعلماء الآثار، رابعا دراسة وقراءة الآثار. أولا، ماذا نقصد بالآثار؟ الآثار هي كل المخلفات التي تركها الإنسان القديم عبر العصور، أي أنها عبارة عن دلائل عن وجود الإنسان في منطقة ما. وقد تتجسد هذه المخلفات إما في شكل أدوات صيد، وهي تتنوع من سكاكين، فؤوس تصنع من الحجارة، وقد تظهر أيضا في شكل أواني فخارية كانت تستخدم في طهي وتخزين الطعام، أو أيضا في شكل رسوم جدارية ونقوش تركها لنا الإنسان القديم حتى تصور لنا حياته التي كان يعيشها. كما نجد أيضا الهياكل العظمية، سواء كانت للإنسان أو حتى الحيوانات التي كان يقتات عليها. ثانيا، أين نجد الآثار؟ توجد الآثار في الأماكن التي كان يعيش فيها الإنسان القديم، ولعل من أبرز الأماكن التي كان يقطن بها هي الكهوف والمغارات التي تكون عبارة عن تجاويف في الجبال، حيث كانت تعتبر بمثابة منزل جاهز للإنسان القديم حتى يعيش فيه، الأمر الذي يجعل وجود الآثار يكون بها بكثرة. كما نجد الآثار أيضا قرب ضفاف الأنهار والسواحل، حيث أن الإنسان بحاجة للماء للشرب وسقي مزروعاته حتى يقتات منها. كما أن المناطق التي تحتوي على المناخ المعتدل هي التي تحتوي على أكبر قدر من الآثار، كون الإنسان يبحث دوما عن المناخ الذي يستطيع التأقلم معه بسرعة. كما نجد أيضا الآثار في المتاحف، وهي مؤسسة ثقافية تهدف إلى عرض الآثار للزوار حتى يطلعوا على تاريخ بلدهم وحفظ الآثار حتى لا تتعرض للتلف. كما تقوم المتاحف أيضا بترميم وصيانة التحف الأثرية، أي إصلاح الآثار التي تعرضت لبعض الأضرار. وترميم هذه الآثار يحتاج إلى علماء متخصصين في علم الآثار. ثالثا، فما هو علم الآثار ومن هم علماء الآثار؟ علم الآثار هو علم يهتم بدراسة مخلفات الإنسان ومحاولة استنطاقها، أي كسب أكبر قدر من المعلومات منها. وعالم الآثار هو تقني متخصص في التعامل مع الآثار، ويستخدم عدة تقنيات علمية تهدف إلى معرفة عمر هذه الآثار وغيرها من المعلومات الأخرى. رابعا، كيف يتم دراسة وقراءة الآثار؟ يتم دراسة الآثار عبر مراحل عديدة، أولها البحث عن الآثار، ويكون هذا البحث أولي، يعني إيجاد بعض الآثار البارزة والواضحة، وتكون هذه العملية إما على سطح الأرض أو تحت الماء. وبعد اكتشاف بعض الآثار يمكننا التوجه إلى المرحلة الثانية، وهي مرحلة تحديد الموقع الأثري. خلال هذه العملية نضع حدود الموقع الأثري، ثم بعد ذلك نقوم بعملية المسح الأثري أو مسح الموقع الأثري. خلال هذه العملية يتم وصف وتسجيل ملاحظات حول الموقع الأثري، كما يلتقط له بعض الصور حتى تسهل دراسته. ثم تنطلق بعدها عملية التنقيب الأثري، وهي عملية حفر وبحث في الموقع الأثري مع استخدام العديد من الآلات والتقنيات الحفر الخاصة، وينتج عن ذلك الحصول على الكثير من القطع الأثرية التي تحول إلى الدراسة. ومن هنا تبدأ المرحلة الأخيرة، وهي مرحلة دراسة وتحليل الآثار، ويكون ذلك عن طريق العديد من التقنيات
نذكر منها تقنية الكربون 14 المشع، وهي مادة توجد في العظام والأنسجة وتبدأ بالتناقص بفعل الزمن. فمن خلال معرفة نسبة هذه المادة في العظام وكم تناقص منها يمكننا معرفة عمرها الزمني. ويمكن أيضا استخدام تقنية حلقات الأشجار، وهي عبارة عن حلقات موجودة في جذوع الأشجار، بحيث أن كل حلقة لها فترة زمنية محددة من خلالها يمكن معرفة عمرها، وكذلك المناخ الذي مرت به خلال حياة هذه النباتات أو خلال حياة هذه الأشجار. وأيضا من أبرز التقنيات المستخدمة نجد الأشعة السينية، أو ما تسمى أيضا بأشعة إكس، وهي أشعة يمكن لها اختراق الأجسام وتصوير ما بداخلها. وتستخدم هذه التقنية في التعامل مع التوابيت والهياكل العظمية بكثرة. وتوجد أيضا تقنية أخرى تسمى تقنية الأمواج الصوتية، وهي تقنية تعتمد على معرفة مكان الآثار عن طريق أجهزة تطلق أصواتا تحت الأرض أو تحت الماء، يمكن من خلالها تحديد الآثار المطمورة. وفي الأخير تكمن أهمية دراسة الآثار في التأريخ لها، بحيث من خلال ذلك يمكننا تحديد عمر الآثار وإلى أي العصور الزمنية تنتمي، وما نوعها، سواء كانت بقايا بشرية أو حيوانية أو نباتية. وبهذا ينتهي الدرس، وأتمنى أن ينال إعجابكم. أرجو منكم دعمنا حتى نصل إلى 1000 إعجاب في أسرع وقت، ولا تنسوا الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.